ما سألتش نفسك قبل كده ليه الكتكوت أول ما بينزل المزرعة بيفضل يجري وبيتنطط وبيتشقلب وحيويته كويسة وزي الفل؟ طب هو جايب الطاقة دي منين من غير ما أكل وشرب؟ في الفيديو ده هقول لك باختصار الطاقة اللي بيكون جوه جسم الكتكوت دي عبارة عن إيه وسببها إيه، وممكن تستفاد منها إزاي، وممكن تعود عليك بأضرار وتبهدلك إزاي. ولكن قبل أي حاجة عايزك تذكر الله وتصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وما تنساش اللايك والكومنت والشير علشان يظهر لنا، عشان يظهر لك المحتوى بتاعنا ده لو انت مهتم بمجال تربيه الدواجن. انا اخوكم ابو نوح بقدم محتوى تعليمي عن تربيه الفراخ البيضاء فقط، عشان ما حدش يسالني في اي طيور تانية. انا معلوماتي مقتصره على الفراخ البيضاء بس، لان ده مجال شغل اساسا. طيب مبدئيا كده هنتكلم وهقول لك على السر او الكنز اللي بيكون جوه جسم الفرخ ومحدش يعرف عنه حاجه، اللي اسمه كيس المح. طبعا كلنا بنسمع كلمه كيس المح ديت، ولكن مش فاهمين معناها ايه ولا عارفين يعني ايه كيس المح. فانا النهارده جاي لك باختصار اشرح لك يعني ايه كيس المح، واقول لك تستفاد منه ازاي وممكن تتضر منه ازاي. مبدئيا كيس المح ده يعني تشبيه بسيط كده انا بشبهه بيه، ده عباره عن او شبه الشنطه او اللانش بوكس اللي الام بتحط فيه السندوتشات بتاعتها وبتدي للطفل ابنها وهو رايح المدرسه. انا شايف كيس المح نفس القصه بالظبط، دي زي برضو حاجه بتكون جوه جسم الفرخ، وزنها بيكون تقريبا 10% من وزن الكتكوت. يعني لو مثلا لو جالك كتكوت 40 جرام، وزن كيس المح جواه بيكون 4 جرام تقريبا، 5 جرام في الحدود دي. طيب عباره عن ايه بقى؟ ده عباره عن كتله بروتينات وطاقه ودهون، وكمان عايز اقول لك ان بيكون فيها المناعه الاميه اللي الام بتديها للكتكوت يمشي بيها دنيته لحد لما ربنا يسهلها عليه ويقدر يكون الجهاز المناعي بتاعه. يعني ايه برضو مش فاهمين؟ هقول لك يا سيدي. كتكوت طبعا كلنا عارفين ان هو بينزل من الام بيبقى لسه ما كونش الجهاز المناعي بتاعه، وبيقعد فتره طويله عما يبدا يكون الجهاز المناعي، فبيكون جوه كيس المح ده مناعه اميه من الام بتخليه يقدر يتصدى ويتغلب لاغلب الامراض البكتيريه اللي ممكن تقابله يعني بطبيعته كده بدون ما يحتاج لاي ادويه او لاي حاجه. طيب نقدر نستفاد ازاي من كيس المح دوت؟ هقول لك انا، في ناس كتيره دايما نسمعها تقول جوع الكتكوت اول 12 ساعه او اول 18 ساعه لحد لما الكتكوت يمتص كيس المح. ولكن عايز اقول لك انك لو جوعته الكتكوت مش هيقدر يمتص كيس المح، وده لان طبعا الميه والاكل لما بيخشوا جسم الكتكوت بيبدا الجهاز الهضمي بتاعه يشتغل، بيبدا يعمل انقباضات. الانقباضات ديت بتسهل امتصاص كيس المح لدم الكتكوت، او يبدا كيس المح يمتص بسهوله ويمشي جوه جسم الكتكوت، والكتكوت يقدر يستفاد منه ويقدر يكون مناعات منه ويبدا يتغذى عليه. نيجي بقى للنقطة التانية اللي ممكن تضرك وتحول كيس المح ده من غذاء وبروتين ومناعة لقنبلة موقوتة، وممكن تسمم الفرخ كله بالكامل وتأثر عليه وتدي لك، تسبب لك مشاكل لحد نهاية الدورة مش قادر انك تخلص منها ولا تتغلب عليها. زي مثلا انت لو جالك شوية او جالك كتكوت مثلا حامل عدوى بكتيرية مثلا زي الايكولاي او زي السالمونيلا، فانا عايز اقول لك ان البكتيريا ديت بتقوم داخله جوه على كيس المح، تبدا تعشش فيه وتخليه يعفن وتخليه يتحول من غذاء صريح الى سم قاتل. برضه نقطة تانية، ممكن الكتكوت يبرد منك أول يوم أو أول يومين ثلاثة، فالبرد طبعا بيأثر على مناعة الكتكوت وبيأثر على حيويته، بيخليه مش نشط زي الأول، فبيبدأ كيس المح يمتص ببطء. وطبعا أنت عايز كيس المح الفرخ يمتص، الكتكوت يمتصه في أسرع وقت عشان يقدر يتغذى عليه ويكون منه مناعات كويسة. فيبقى احنا كده اتكلمنا عن كيس المح وقلنا باختصار ازاي تستفاد منه وازاي ممكن يضرك، فعايزك تركز وتبقى عارف كل كبيره وصغيره وتشتغل. يعني طالما انت شغال في الفراخ ونصيبك انك تشتغل في الفراخ وما ودكش مفر غير الشغلانه ديت، فخلاص يبقى لازم تشتغل فيها بمنطق وبعلم وتبقى عارف انت شغال ازاي، وبلاش تشتغل بعشوائيه، لان العشوائيه هتزعلك وانت اللي هتخسر ومحدش هينفعك. يبقى خليك فاهم، خليك عارف انت بتعمل ايه، خليك يعني راعي ربنا. اتعلم يا عم، انت ما ذاكرتش ولا درست وانت صغير، ذاكر وادرس وانت كبير واتعلم، او على الاقل حتى انت بتدرس او بتذاكر الحاجه اللي هتنفعك او ممكن تحافظ على مالك او ممكن تكون سبب في زياده دخلك. ربنا يرزق الجميع وربنا ما يخسر اي حد ابدا. ولو عندك اي استفسار سيبوا لنا في تعليق، وزي ما قلت لكم ما تنساش تذكر الله وتصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. وما تنساش برضه اللايك والشير والتفاعل، واستنونا كل يوم في فيديو جديد ومعلومه جديده. سلام.